قبل ما نبداو باش تكون لا كونسونطراسيون ديالكم او توب وتفهموا لي كور مزيان. بريميرمون ديروا لي كيت، دوزيامون بعدوا عليكم التليفون، تروازيامون سدوا السوشيال ميديا وعيشوا الكور. ليتس جو على بركه الله. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم غادي نشوفوا تقريبا 40% اللي كنا درنا داكشي في الشاب في لا لوا دو بيرنولي غادي نكملوا هنايا بور لا لوا بينوميال. سي كوا اون لوا بينوميال؟ شفتوا لا لوا بيرنولي اللي كنا شفنا ديال اون ايبروف اللي فيها جوج ديال لي بوسيبيليتي، سوا سوكسي سوا ايشيك. السوكسي عنده اون بروبابيليتي بي، ليشيك عنده اون بروبابيليتي كو لي 1 موان بي. الفرق اللي غادي يكون هنايا غادي يكون فاش برومييرمون لو نومبر دي بروف، يعني لي بروف ما غتكونش مره ولا غادي تعاود بزاف المرات، و لا فاريابل اللي ما غاديش تكون هي avoir le succès mais غادي تكون le nombre de succès في هذيك ان épreuve. كيفاش في هذيك ان épreuve؟ تبعوا معايا باش تفهموا اكثر. دونك ناخذوا هادشي اللي كنا شفنا كامل غادي نضربوه باغ اكزومبل ب 30. يعني هاد l'épreuve on va la refaire 30 fois. d'accord؟ هذه هي ان 30 fois. دونك كيفاش؟ يعني غادي نهز وغادي نحط وغادي نهز وغادي نحط، وهذاك لو نومبر دو فوا كتسمى اون سوكسيسيون. دونك شنو هي البيرنولي désolé binomial c'est une succession ياك d'épreuves، يعني هاد التتابع ديال لي زيبروف دو بيرنولي اللي كنا شفنا قبل اللي هما ايشيك سوكسي ياك، اللي غادي يكونوا ايدونتيك. هادو امبورطون ايدونتيك، هادوك لي سوكسيسيون بحال مي انديبوندون. كيفاش هاد انديبوندونت؟ بغينا نفهموا هذيك انديبوندونت. دونك انديبوندونت كتعني انه كل سوكسيسيون ما كتاثرش في اللي موراها. بحال دابا انا نهز 30 مره، المره الاولى فاش غنهز وحده او هازار غادي نرجعها عاد نعاود نهز. دونك هذه راه كتعني افيك روميز، غادي نرجعها. علاش افيك روميز؟ حيت الا هزيت وخليتها في يدي وعاودت هزيت المره الثانيه راني اثرت، فهمتيني؟ اثرت على السوكسيسيون اللي موراها، راه انفلونسيت عليها، ما غتبقاش نفس بروبابيليتي. دونك لا، باش نهضروا على بيرنولي، باش نهضروا على بينوميال، خصهم يكونوا هذوك لي سوكسيسيون دي بروف يكونوا انديبوندونت، يعني افيك روميز. دونك باش نتخيلوها ملي غادي نهزو هنا وحده او هازار، غنهزوها غادي نشوفوها، غنقيدوها مثلا خرجت بلو، عاوتاني غادي نرجعوها غنهزوها غادي نشوفوا، غنعاودوها 30 فوا. هذيك 30 فوا هي ان لا probabilité de succès ça reste toujours p. هنا كما قلت لكم لا فاريابل كيف شونجي. هنا لا فاريابل قبيله شنو كانت هي avoir une boule jaune، يعني avoir le succès d'une manière générale. mais هنايا لا، في لا لوا بينوميال كتكون هذيك لا فاريابل il présente le nombre de succès obtenu en n épreuves de Bernoulli. يعني هذيك n épreuves de Bernoulli اللي كتبقى تعاود بحال قلتي x هو لو نومبر ديال السوكسي اللي غيبقى يبان لك في هذيك ان ايبروف، فهمتيني؟ بحال الا مثلا فاش كنقول لك x ايكال 10، بحال الا قلت لك دي فوا غادي يبان لو سوكسي، يعني دي فوا غادي نطيح في وحده جون وسط هاد 30. دونك لا فاريابل ولي بروف كما كنا قلنا هنايا عاونونا باش نعرفوا باللي راه حنا خدامين في لا لوا بينوميال. دونك فاش يتحققوا لك هاد الشروط اللي هما عندي ايبروف دو بيرنولي سوكسي ايشيك بلس هذيك لي بروف عاودناها ان فوا identique indépendant, automatiquement غادي نقول ان x la variable ديالنا suit une loi de Bernoulli de paramètres n et p. هذيك paramètre n و p بحال الا كنقول، سمحوا لي، بحال الا كنقول هاد n راه هي le nombre d'épreuves، شحال مرة عاودت، ولا le nombre de succès، le nombre d'expériences، ou P c'est la probabilité de succès. d'accord؟ donc كيفاش غتكتب؟ سي بيان. دابا ملي عرفنا x وعرفنا لا لوا غادي نمشيو نشوفوا اوميغا. يلا عطيوني كاع لي probabilité اللي تقدر يطيح فيهم x اللي هي x اوميغا.
انت ما محتاجش تعرف ليكسبيريونس. عندك الوا بينوميال راه ديما اكس اوميغا غتكون من واحد حتى لاش حتى الان. كيفاش هاد من واحد حتى الان؟ شوفوا معايا، قلنا اكس ديما ردوا البال شنو هي اكس. اكس هو لو نومبر دو سوكسي اوبتوني فهاديك ان فوا اللي عاودت فيها. الوغ شحال مره يقدر يطيح فيه لو سوكسي؟ لو سوكسي شنو هو بعد لو سوكسي؟ راه قلنا هو جون. هنا في هذا لو كا لو سوكسي هو افوار اون بول جون. الوغ يقدر طيح فيا مره وسط 30، تقدر نطيح جوج مرات في وحده صفراء وسط في هذيك 30 مره، نقدر نطيح في جوج، نقدر نوصل حتى ل 30 في هذا لوكا. دونك هذه هي اوميغا في هذا لوكا، اكس اوميغا. داكور؟ دونك اكس اوميغا راه هي من واحد حتى الان على حساب لو نومبر دي بروف. بغيت نقول لكم عفاكم راه درت واحد الغلط حتى من بعد عاد رديت البال. اكس اوميغا كتبدا من صفر حتى الان، ماشي من ان حتى الان، حيت كاينه بوسيبيليتي باش اكس اللي هي النومبر دو سوكسي اوبتوني في هذيك ان بروف تقدر يكون زيرو، تقدر ما تخرج لنا حتى شي سوكسي في هذيك 30 مره مثلا. هنا تقدر ما تخرج لنا حتى شي وحده صفراء. دونك كاينه زيرو حتى الان. داكور؟ ديزولي حتى هنا كلشي مزيان. الوغ دابا غادي نشوفوا واحد القضيه. انا خليت في نفس التجربه اللي كما قلنا. هاد التجربه غادي تعاود 30 فوا. داكور؟ 30 fois d'une manière identique et indépendante. دابا السؤال نطرح هو que signifie P de x est égal à k. حيت شنو قلنا؟ نرجعوا قلنا انه x ان لا لوا هي فاش كنحسبوا لا probabilité ديال x associé à كاع لي فالور ديالها، يعني 1 2 حتى 30. انا بغيت نحسب P de x est égal à 2. اش كتعني اصلا؟ حيت ما يقدر يقول لك ما تحسبش ليا بي دو اكس ايكال 2، غيعطيها لك سو فورم دو فراز، يعطيها لك كجمله وانت خصك تفهمها راه بي دو اكس ايكال 2. كيفاش؟ هادي اش كتعني؟ كتعني باللي بي دو اكس ايكال ك كتعني باللي لا probabilité سي لا probabilité que le nombre de succès obtenu en n épreuve de Bernoulli soit k. كيفاش؟ باقي ما واضحاش واقيلا مزيان. كتعني هي شنو بحال كنقول لك شنو هي لا probabilité باش يكون لو نومبر دو سوكسي في لو كا ديالنا اللي هو اون بول جون في هذيك الان بروف يكون هو داك لو نومبر كا. يعني بحال نقول لك مثلا عطيني لا probabilité باش تكون اكس ايكال 2، يعني كنقول لك في هذا لو كا ديالنا كنقول لك عطيني لا probabilité باش في هذيك 30 فوا اللي غادي نهز فتحوا فيا جوج صفرين، جوج ديال ليشيك. فوالا راه هو هذا البلان. دونك هنايا هي بي دي اكس ديال هكا وعندها علاقه ديالها اللي هي تبعوا معايا مزيان حيت دابا كل لوا عندها لا ريلاسيون ديالها باش تحسب probabilité. بي دو اكس ايت ايغال هكا اللي هي لا probabilité باش يكون عندي كا سوكسي وسط ان épreuve دو بيرنولي هي سي كا دو ان fois p à la puissance k fois 1 moins p à la puissance n moins k. وهاد 1 moins p راه هي q، هي la probabilité ديال l'échec. دونك هادي سي très important. خصكم تعرفوا تخدموا بها. بحال دابا مثلا في لوكا ديالنا الا قلت لك كالكولي لا probabilité باش يطيح فيا 3 بول بلونش 3 بول جون وسط هذيك ان épreuve راه هي سي. شنو هي كا؟ هي 3 من ان est égal à 30 fois بي لا probabilité de succès شحال كنا لقينا قبيله هي 3 على 5 حيت افوار 3 بول بلون 3 بول جون ما عرفت مالي مع بلونش 3 بول جون راه هي لا probabilité ديال succès à la puissance k اللي هي 3 fois 1 moins p هي 1 ناقص 3 على 5 هي 2 على 5 n moins k هي 30 moins 3 وغادي نحسب لا probabilité ديال x est égal à 3. دونك كيف ما شفنا قبل حتى هنا غادي نقدروا نحسبوا لا فاريونس ونقدروا نحسبوا ليسبيرونس. في هذا لو كا لا فاريونس ديالنا l'espérance بعدا premièrement EX est égal N fois P. هذه l'espérance. D'accord. بالنسبة لا variance راه هي N fois P fois Q
sachant que U هي 1 moins P. هذه هي la variance. Voilà l'espérance, voilà la variance. هادو les caractéristiques ديال la loi binomiale. D'accord? Donc حتى لهنايا كلشي مزيان. إلا بغيتو تدعمونا وتشجعونا باش نعطيو أكثر، ما تنساش أنكم ديروا سبسكرايب، جيم لاباج فيسبوك وبارطاجيو هادشي مع لي زامي ديالكم، وهكا إن شاء الله غنفاليديو كاملين. دابا باش نشوفوا شويه واحد لوكا اللي بارتيكولير باش تعرفوا تحسبوا لا بروبابيليتي. دابا من بعد ما لقينا عرفنا ان ديسولي عرفنا ان ان est égal à 30، يعني عرفنا لا probabilité de succès هي 3 sur 5. عرفنا عاوتاني ان selon les preuves ou la variable وهادي عرفنا ان x يسوي une loi binomiale de paramètres 30 et 3 sur 5. من موراها جبدنا x اوميغا اللي هي تقدر 1 2 من 3 حتى ل 30. غنعاود نفكر علاش، لحقاش اصلا x راه هي لا فاريابل d'avoir une boule blanche. كيفاش x la variable représentant le nombre de boules blanches de boules jaunes obtenues. مالي مع blanche de boules jaunes obtenues. هادي بحال الا كنقول لك شحال غيجيني من سوكسي في هذيك ان ايبروف كيف ما قلنا. دونك لي فالور اللي تقدر تاخذ اكس راه هو يجيني سوكسي واحد اللي هي بول جون وحده، يقدر يجوني دو بول جون، يقدر يجوني 3 4 حتى ل 30 في هذيك 30 ايبروف اللي غادي نعاود ديك السوكسيسيون ديال 30 فوا. انا راه هادشي كنعاود غير باش كتزيد اللي ما فهمتيش الطريقه الاولى غتفهم الطريقه الثانيه. حتى علاش الا جيت حس بيا شي واحد راه كنعاود في الهضره سي نورمال ماشي مشكل، باش كاين اللي ما كيفهمش من مره كاين اللي ما كيفهمش من جوج. نكملوا من بعد كالكولينا ليسبيرونس. ليسبيرونس شنو قلنا؟ ليسبيرونس دو اكس هي n fois p هي 30 fois 3 5. لا فاريونس هي n fois p fois q هي 30 fois sur 2 sur 5 etc. مثلا كالكولينا قال لك كالكولي ليا قال لك كالكولي لا probabilité d'avoir 8 boules blanches. دونك مشيتي انت حسبتي p de x est égal à 8. علاش p de x est égal à 8؟ حيت x هي avoir les boules blanches les boules jaunes. donc p de x est égal à 8. p de x est égal à 8 هي شنو؟ كنا شفنا القاعده ديالها هي c k من n fois p اللي هي 3 sur 5 à la puissance 8 fois 1 moins 3 sur 5 à la puissance 30 moins 8. وحسبتيها دابا شويه جا عطاك une question قال لك calculer la probabilité d'avoir au moins 3 boules blanches. يعني شنو هي au moins 3 boules blanches؟ يعني هذيك x غادي تكون يعني x غادي تكون كيف ما نقولوا كبر من 3. على الاقل خاص يجوني 3 بول بلونش. بحال اللي قال لك كالكولي لا probabilité de x supérieure ou égale à 3. يعني شنو؟ بحال اللي قال لك كالكولي لا probabilité de x est égale à 3 puisque هذه فاريابل ديسكريت دونك كنحسب ديال الفالور بلس probabilité ديال x est égale à 4 بلس probabilité ديال x est égale à 5 حتى لاش؟ حتى ل p de x est égale à 30. وبزاف باش نحسب كل وحده ما يمكنش. انا غادي نخدم بلو كونترير. بعدا غتسولونا تقول لي كيفاش هاد بي دو اكس ايكال 3 بلس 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 بلس. راكم عارفين اش كتعني بلس؟ هي او. دونك يما غيجوني يعني فاش كيقول لك كالكولي لا بروبابيليتي ديال باش يكونوا عندي على الاقل 3 ديال لي بول جون، بحال يقول لي يما غيجوني 3 او 4 او 5 او 6 او 7 او 8 حتى ل 30. هادشي علاش بلس بلس بلس. هنا غنخدم كونترير. كيفاش كونترير؟ لو كونترير عقلوا معايا مزيان على هادو اللي غادي نكتب. Le contraire ديال supérieur ou égal هو est inférieur strictement ou ديال inférieur ou égal هي supérieur strictement. دونك هذه هي باش غادي نخدم. يعني شنو؟ يعني فاش غادي نجي انا غادي ندير لو كالكول ديال لا probabilité de x كبر من 3 ما غنمشيش نحسب انا هادشي كامل نو. غادي نمشي ندير هي 1 موان لو كونترير كيف ما شفنا ديما انا البروبابيليتي دان ايفينمون هي 1 موان لا بروبابيليتي دو لو كونترير ديال داك ليفينمون. هي 1 موان اصغر قطعا
من 3. شكون هما اللي اصغر قطعا من 3؟ شنو هما الاكس اللي اصغر قطعا من 3؟ هما اكس ايتيغال 2 ماشي 3، هما اكس ايتيغال 2 هما اكس ايتيغال 1 هما اكس ايتيغال 0. ها هما 3 لا ما كاينش 3 كاين 2 و 1 سمحوا لي هنا راه كاينه 0 نقدر ما تجيني حتى شي بول بلانش. داكور دونك هنا راه غير جي اوبليي وما درتش 0 هنا راه كاينه 0. كملوا دونك شنو هي 1 موان la probabilité de x est égale à 2 plus la probabilité de x est égale à 1 plus la probabilité de x est égale à 0. صافي وغنكالكولي كل وحده بلا غولاسيون اللي درنا. بحال دابا هادي راه هي سي عاوتاني سي 2 من 30 فوا 3 sur 5 à la puissance 2 fois 1 moins 3 sur 5 à la puissance 30 moins 8 وتكالكولي ديال كل وحده وهانت عندك لا probabilité. سي بون نتمنى تكونوا فهمتوا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.